فاتحة بالعطار كاتبة المرأة الدستورية الجديدة. شنو يمكن لكم تبني لنا في هذا الموضوع وشنو هو البرنامج؟ بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أنا جد فرحانة بزاف بأن ما كنتش كنتوقع بأن المساندة تكون قوية من جهة الفام ديال الجديدة، وكاينين معايا أخوات اللي هما مناضلات، وكنتمنى على الله أن المسيرة ديالنا النسوية أنها تزيد القدام مع حزب الاتحاد الدستوري، وكلشي كيعرف فاتحة بالعطار النضال والاولويه للناس اللي ما عندوش من يتصنت لهم، هما اللي غندافعوا عليهم. وشكرا. شكرا لفاتحة بالعطار الكاتبة المحلية للمرأة الدستورية بالجديدة. أنا السي برزوق كاتب محلي لحزب الاتحاد الدستوري بالجديدة. السي برزوق، وانتم كتشرفوا على هيكلة حزب داخل المدينة، درتوا يعني الشبيبة الدستورية ودرتوا المكتب المحلي، وانتم اليوم كتشرفوا على تأسيس مكتب المرأة الدستورية. احنا في الانطلاقه ديالنا ديال بعد الاجتماع ديال الانتخابي ككاتب محلي، اذا عملنا جاهدين اننا المنظمات الموازيه اللي هي الشبيبه الدستوريه والمراه الدستوريه خدينا على عاتقنا اننا نهيئوا لها. وكيف ما كتلاحظوا انه بعد تكوين وتاسيس المكتب المحلي ديال الشبيبه الدستوريه اليوم كنكونوا بحضور سيدات جديديات وكاليات. كونا المكتب المحلي ديال المرأة الدستورية واللي تم انتخاب بالإجماع على الأخت المناضلة فاتحة بالعطار. يعني هذه انطلاقة أخرى لتتميم الأنظمة الموازية، وكتعرفوا الحضور القوي والفعال ديال المرأة في الشأن المحلي وفي الشأن السياسي المغربي والوطني. إذا حنا كنتمناو على أنه المنظمة ديالنا ديال اتحاد المرأة الدستورية أنها تقوم بالعمل ديالها في مدينة الجديدة، لأن مدينة الجديدة تستحق منا كل شيء، تستحق منا التضحية، تستحق منا النضال. والاختيار ديال الأخت فاتحة بالعطار ليس بغريب، بالعكس هي أخت مناضلة اللي منذ ما عرفناها كمستشارة داخل المجلس البلدي أبانت على أنها امرأة سياسية محنكة تقارب وتعيش مشاكل المواطنين. كنتمنى أنه السيدات والجديديات والدكانيات انهم يلتحقوا بالمنظمه ديالنا فاتحة بالعطار والمكتب المسير باش يكملوا المسيره ديالنا على اساس ان صوت المراه يصبح مسموع داخل مدينه الجديده. وانتم مقدمون على الانتخابات المقبله، شنو هي البرامج ولا الاولويات في الخطوط العريضه اللي غتعتمدوها في دخول غمار هذه الانتخابات؟ حنا الانطلاقه ديالنا هو اننا نقول ان عملنا السياسي سيبنى على ثلاث أشياء: أولا المواطنين والشعب، ثانيا المرأة ثم المرأة، ثالثا الشباب. لازم تكون عندنا لائحة اللي غادي تشمل إن شاء الله جميع الفئات لمدينة الجديدة، وبرنامج ديالنا سيكون برنامجا واقعيا يتماشى ويتكلم عن الهموم ديال المواطنين ومواجهة جميع المشاكل اللي كانت تعيش المدينة حسب يعني بملفات جاهزه ان شاء الله. هذه الملفات اللي غادي تعالج القضايا وغتعطي الحلول وغتطرح الحلول، لان الدور ديالنا هو اننا نمشيو ونواكبوا المسيره اللي كيعرفها المغرب تحت القياده ديال صاحب الجلاله نصر الله. هذه الجديدية الحرة كتشكركم، كنتمنى لكم التوفيق في المسيره ديالكم الحزبيه. بدورنا نشكر الجريده الحرة على الدور ديالها وعلى الحضور القوي ديال الاعلامي داخل الفضاء الصحفي والفضاء الاعلامي الجديده، وكنتمنوا لها التوفيق.